في هاد الفراق، ديما ندوسو بلا سبة، كل واحد في راسو لعبة، واللي خاف يروح يتخبى، انا ما نخرج تسكرة. راني retard، راني retard يا. راني retard. والله غير توحشناك مانولو. شكون توحشك؟ الدراري وجداتهم bien sûr. ياك تحشم فيا نبان يماهم ما نبانش جداتهم، ولا غير حشمتني. مفاتح راه مفاتح، فاتح المفاتح المفاتح، وراه مفاتح هادو. نبعث لك تصويرتي، ما عنديش تصويره. نبعث لك سيلفي، بصح هذا وين نط، راني كاملة مكرفصه. ايه صح، puisque tu insistes دوك نبعثها لك. اي coupé، اي قلت لك انت تكوبي. ايه شوف، نحسبوا حتى 3 et on coupe. 1 2 3 coupe. يا خاوة راه مفتح. Il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. ماني ما عطيتك اليوم كي بابيشا. اليوم je vois la vie en rose. درت فيها واحد السيلفي. هاك هاك شوف، وعطيني رايك. شوف. ماني انا خرجتي فمك هكا، من اول جرعة تقول paralysé. لا لا فمي راهو normal، selfie هو اللي يخرج الشوارب. عطيني عطيني، ماني هذا حابس ما يعرف والو، انا نعرف. ايه. يقولوا لي خرجت شابه. ماني مع كل احتراماتي لازم هذه تتفاصى دوك، لازم نفاصل. لا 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 non non non، جيبي جيبي التليفون. انت ما تعرفيش. non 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 لا لا لا، عطيني التليفون. ماني en tous les cas فاسيتها c'est trop tard. Eh ben فاسيتيها de toute façon، عندي واحد اخرين. لا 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 لا، ما تخافيش على امانتي، والله ما تخافي. نشوف كيفاش خرجت. لا لا فاسات. واش كاين؟ وشي هذا الحس كاع؟ ما كان والو ماما. درت تصويره سيلفي وبنتك فاصاتها لي، غالت مني. ماشي ماني، حنا خمنا فيك، وكان هاد التصويره تروح ال iCloud، والله غير يشكيو بك. بصح علاه تفاصي التصويره تاع مالك؟ انا نشوف فيها normal. ايه استنى استنى استنى، هذا باباكم تسمى تعدى الخط الاحمر. ايه والله مرحبا بك عندنا، عليك نحوس. وانت يا واحد الستوته حبيتي تفاصيها باش ما نشوفهاش. بصح تهردت عليكم كاع. تهردت عليا، تهردت على بابا. شفتي؟ ما قلتيليش خرج شابه ياك في السيلفي. انا حاجة اللي ما فهمتهاش، انا كي كنت متزوج كانت تسيبتي نهار كامل تدور لي في الدار، ومن بعد كنت نطلق باش نروبوزي، وليت كل يوم نكروازيها في الصالون. يا اما درت حاجة في صغري راني نخلص عليها. انا رجع مهني، انا سيبتي مليكة. انت عندك الزهر، انا مازال حيه. ماشي ميته، شاول الناس مليح بزاف. اسمع انت واقيلا نيه، هذاك الماسك هذاك برك، بصح بعد تفتح الماسك راح تشوف le vrai visage. ننصحك انت اخويا تزوج مع وحده يتيمة وما تربح الحسنات وتربح الصحة. الصحة تجيبك. الصحة en général، السيبات يديروا المستحيل باش يزوجوا بناتهم، ومن بعد يديروا المستحيل باش بناتهم يكرهوا رجالهم. علاه انت مرتك تكرهك؟ ماذا بها؟ بصح ما قدرتش. علاه انا انسان يكرهوا الناس، تكرهني تاع ويلي ما عمري. يا بابا كاين حاجة très importante لازم نقولها لك. انا نسمع في كلمة واش؟ بابا ماما عندها تصويرتك. حبسي حبسي ما تقطعيش دقيقة. هذه بنتي ريما هي تقول لي باللي مرتي عندها تصويره تاعي بتخبيها. ولا مازال تبغيك. واش قلت لك؟ الو ريما وين كنا؟ بابا لازم تعيط لماما وتهدر معاها. على بالي باللي مازالها تحبني، بصح خليها هكذاك تحرق في قلبها. يا بابا ماكش فاهمني، ماما عندها تصويرتك مع ماني سيلفي انت وماني. شنو؟ تصويره سيلفي انا وماناك؟ واش هاد الحكاية هذه؟ يا بابا عيط لها قبل ما تطفر. وين راح الحال على واش؟ الو يا بابا حيخلص الكريدي، صونات لي يا با صالون سيلفي انت وماني. الو عربي شو كاين غير الخير. بنتي ريما كانت تهضر لي على التصويره تاعي سيلفي انا ونسيبتي. ابن عمي انت ما تعاشرش؟ انا انت تبغي نسيبتك ودير معها les selfies، وانا تقول لي تزوج مع وحده يتيمة. هو خطير. سيدة الرئيسة، كيما راكي تشوفي المتهم هذا اللي راه حاضر معانا ما احترمش الخط الأحمر، وعلى بها الموكلة ديالي من حقها تطلب تعويضات مالية بسبب التعدي على ملكيتها الخاصة. السيدة الرئيسة، الموكل ديالي طاحوا له المفاتح من جهة ليميكسي من جهة الأخرى، راح جبدهم برك ما سرقش. نعم، ولكن كان قادر يطلب الإذن. أو نطلب الإذن باش يسرق؟ لا باش ت récupérer المفاتح. نطلب الإذن من بليغة خوخي هذه، ما أنا علاش سرقتها هنايا؟ السيدة الرئيسة، حاب يقول لك موكلي باللي ضرتي طليقته ما كانتش لتما باش يطلب منها الإذن. هو خطي يا مدام، نسيبتو كانت تماك، هي اللي حكمت la photo selfie هذه، كان قادر يطلب بالإذن منها هذيك دقيقة. يا مليح، وهي demandات مني l'autorisation كي دارت معايا سيلفي. ما كنتش واجد انا، ما كانش شعري ممشوط ما والو، كنت طولي طابريت. السيدة الرئيسة، موكلي يوعدكم باللي ما يزيدش يعاودها، غلط. على الوعود تاع الخرطي تاعو شبعنا منهم، كيما وعدني انا يديني voyage de noces l'Italie، بنتي ريما دوكا عندها 16 سنة ولات تهضر بالطليانيه، وانا مازالي نستنى ونحلم نشوف l'Italie كيفاش دايرة. اسمع، j'espère ما نستناش 16 سنة باش تديني voyage de noces. باتايا. مليحة عين طايا، عندي صاحبي تما عنده bungalow قال لي نعطيهولك ما تجيب حتى حاجة، جيب غير les pastilles تاع الناموس. مسيو العربي، راك هنا على خاطرك راح تخلص. bungalow يا ودي، صاحبي يقرا معايا في ال primaire وكبرنا كيف كيف، قال لي ما تخلص والو وما تجيب والو، les pastilles تاع الناموس تجيبهم هي. لا راك رايح تخلص غرامة تاع 5 ملايين تعويض لطليقتك زهره الحاضرة معانا. 5 ملايين على جال المفاتاح، وانا غادو لي 15 باش ندير لهم ال double. ونعلمك باللي هذا القرار راه ساري مفعول ابتداء من هذه اللحظة. واش من لحظة؟ انا عندي شهري ما خلصت منين نعطيهم لكم؟ اسمع لي يا سي العربي، راح نعطي لك مهله 48 ساعة، اذا تجاوزتها طليقتك راح يكون عندها الحق باش تطبق هذا الحكم بجميع الوسائل اللي يسمح لها القانون. واش معناتها؟ معناتها لازم نطيح بيهم. السلسلة هذيك اللي جبتها لك في المهيبه مازالت عندك. Je n'ai pas changé, je suis toujours ce jeune homme un peu fou qui t'envoyait des messages. العربي عجبك السيلفي ديالي؟ حطيته في انستغرام جاب لي 50000 j'aime في 2 jours. حسب العقلي دي كاكا يا بني عداس. شوفي يا يما السيلفي تاعك وجاب لي 50000 دينار قبل يومين وكاش. يلا كاين ولا ما كانش؟ اسمعي، ال juge عطاتك 50000. oui هايلة. وال pourcentage تاعي كل مسمار هذا يخلصني نتقاسمو. اليوم نهار الشباب لازم نديرو السيلفي. انا نديرو يما العزيزة. ايه تعرفي تصوري انت. يا وزيد كمل الشواربه، راكي كبيرة انا ماما حشمي راكي تسبحي. يما هذا نديروه في انستغرام. نديروه بنعتاس.com. على بالكم على عيطتكم يا دراري باش نديرو خلية أزمة. les Mexicains ضربونا missile، ضربونا في البلاصة اللي توجع، قاسوني للجيب. أنا ندير 5 ملايين أنا في الشهر، ها نديرها أنا باباكم هو زكينكا. من الاخر با هاك هاك تمهبل عليا نتايا، عندك 5 ملايين نتايا، يا اخي كنتو صغار، يا اخي لقيتوني، ودوكا كبرتوا، ماذا بيا نلقاكم؟ لا لا، راكم معايا ولا لا لا؟ يا با عند الشدائد تظهر الرجال. رانا معاك با قلبك. روحوا هضروا مع يماكم. واش راك حابنا نقول لها؟ قول لها عيب عليك بابا انا مغبون، تروح تنحي هذيك la plainte اللي عطاتها لل juge. انتم راكم في خطر وانا راني في خطر. ريما بنتي، ها الراجل ديالي يا la mission راهي ليك. يا أبتاه، أنا أوافقك الرأي، لكن مستقبلي في خطر. أنا supprimé التصويرة، خلصت عليا 3 أيام بلا عشاء، لذلك أعلن انسحابي رسميا من المهمة. وعلاه ما تنسحبيش كي تعودي تاكلي ما تنوضيش حتى تلحسي طبسي. شوفي انت خرجتي خوافه كيما باباك. ما تخممش با، راك مع زباطه. وشنو عندك كي ندخل للحرب وراك شايف المعركة وكاع، شحال نربح؟ حتربح تعاون الخير تاع باباك. ça fait plaisir ما شاء الله. زيد شوية. راح نربحك حسنات يا وليدو. راني حنربحك 5 ملايين يا بابو. فهم روحك با، واحد يروح يشرب قهوة باش انا حمر وجهي قدام صحابو 20%. بابا هذه ما نسكتش عليها، نجي معاك نهضر مع ماما وندي معاك dix pour cent. dix pour cent كيفاش؟ خبزه خفيفة حكيتيني فيها. ما حسيت فيها ما والو، 50-50 ولا واحد ما يروح يهضر مع ماما. انا كدير هكا تهربينا في المشتريه. يا نجوعو كاع يا ناكلو كاع. اخا على حساب الشوفه حنجوعو كاع. شكي ديري؟ نقيس لك la tension كي العادة. ما عيطلكش على la tension انايا، عيطلك حاجة واحدة اخرى urgente. خير. شحال تخصيتي؟ 3 ملايين. علاه؟ وفيراوكم؟ فكرنيش، 6 شهور يا العربي، 6 شهور ما فيراوش، بصح ما يقولوا الشهر الجاي تتريقلا. العربي ما تتقلقش عليا، ياك انت مالف تقول لي كي طيحي en panne روحي نديبانيك. واخا عربي. سليم واش جيتي دير هنا؟ واش جيتي دير هنا؟ دار اختو لا دار والدي. هاد الخطرة جي نشوفك انت، عندي هضره معاك. عندك هضره معايا؟ ها؟ العربي نقدر نجوز la ligne rouge؟ تقدر تجوز، حنا ماشي لازم autorisation ولا ما كاين لا juge لا شقله لا والو، ماشي كي شي عباد. مرحبا بك. بسم الله. سليم شو راك تشوف واش حدير؟ راني خايف من ال réaction تاعو، بصح لازم هذا هو الواجب تاعي. ما تجيش قلت لي انا بالي بلي تزعفي. واش راكم تخبروا؟ فهموني واش كاين؟ كنت نسقسيه ولا شاف ريما وشوقي في جوايهم. هذوك ما تعطيش عليهم يرحم بابك، هذوك بدلوا nationalité داروها mexicaine، خرجوا لي عديان. عربي على بالك بلي نحبك بزاف وما كاين حتى حاجة contre عليك. لا انا يعلم ربي ما كاين حتى حاجة contre. نقول لك حاجة، هذا ناس ملاح السيد هذا، chaque fois انا تدخل لي في راسي نقول بلي هذا ما شكيتش وليدهم يكونوا جابوهم من كاش pouponnière ورباوه، ماشي كيما يما اختك هذوك. الله لا يتربح. الله يسترك الله يسترك. شوف تفضل هاد l'enveloppe، قبل ما تحلها دير حاجة في بالك بلي تنسيبي تبقى toujours نسيبي في قلبي. ها من الزاف اللي واحد يعتز بيهم. وانا ثاني قبل ما نفتحها راح ن poser لك question. شحال يخصوا les huissiers؟ Les huissiers يخلصوا par pourcentage على حساب les saisies اللي نديروهم. قد ما تسيزي تخلص. سوسو الله يكثر ال saisie يا سيدي ال saisie. انا تاني نحتاجك. شوف انا saisie يا سيدي. شنو هذه؟ saisie. جي نسيزي لك les meubles تاع الدار باش récupérer 5 ملايين تاع اختي زهره. واش راك دير؟ راني نخدم باش نتزوجوا، راني نخدم. بصح انت وجهك صحيح انت. رجلي صحيحه. واحد ما يقدر يتوشي ال meuble. انا ما نتوشيش. بصح هاد زوج ارواحوا. هاد زوج يتوشيو. ولا ما توشاوش كاين la police برا. بالفيت. ما جبت لي ال renfort ما جيتش وحدك. نقول لك اختي هذا ماشي مربينو، هذا وليدهم هذا. خسارة عليك. اختي مريم بدلت رايي، خسري la tension. نقيسها لك ليكم بعد نقيسها لروحي. يا يما يتحاماو.